سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم جيتكم بوصفه اللي هي قلوب شوكولا محشيه بكريمه بزاف بنينه، راح تعجبكم بالبزاف، خاصة بعيد الاضحى المبارك. ما نطولش عليكم، روحوا قباله كيفية التحضير. اول حاجة في récipient عندي هنايا 250 غرام زبدة تكون طرية، نضيف لها كاس الا ربع سكر ناعم، نخلطها مليح بيدي حتى وين تولي كريمة. من بعد نضيف لها مغرفه صغيرة la vanille، حوالي زوج مغارف كبار la maïzena، النشاء، ونخلط. من بعد نزيد نضيف 2 صفار بيض وحبه كاملة ونخلطها مليح. من بعد نزيد نضيف زوج مغارف كبار كاكاو بني. في الاخير نجمعها بالفارينه وكيس خميره الحلويات، الوزن 10 غرام. كي تجمعوها خلوها طرية، ما تنشفوهاش، خلوها ترتاح ربع ساعة ونشكلوها. نفتح العجينة، كنت رشيت لنا شوية فارينه، ونطبعها بالطابع تاع القلوب كما راكم تشوفوا. شوفوا السمك تاعها كيفاش درتو، يعني ما تكونش خشينه وما تكونش رقيقه. ونحطها في صينية مرشوشه بالفارينه وندخلها الفرن على درجه 180. بالنسبة للكريمه هنايا عندي 3 مغارف كبار تاع زبدة، 3 مغارف كبار فوندون، زوج مغارف كبار كاكاو، و5 مغارف كبار نوتيلا. نخلطهم مليح بال batteur حتى وين تولي لنا كريمة ناعمة كما راكم تشوفوا. من بعد نزيد نضيف لها feuilletine حوالي 3 مغارف كبار باش في الاخر تعطينا هذيك القرمشه كي نحشو بها les sablés تاعنا. شوفوا ما شاء الله كيفاش جاو les sablés بعد ما طابوا كما راكم تشوفوا، حشيتهم. من بعد ندخلهم للمجمد يقعدوا حوالي 4 ساعات. من بعد انا حنكلاصيهم. كنت لنا ذوبت شوكولا في حمام مريم وضفت لها شوية تاع الزيت كما راكم تشوفوا. نكلاصيهم ونحطهم لنا في ال plat، كنت حطيت عليه النيلون باش ما تلصقناش هذيك الحبة مع النيلون. كتزيين عندي هذا القالب راني حنعمرو لهنايا بالشوكولا، والشوكولا ما تكونش سخونة بزاف، وندخلو المجمد. من بعد كي يجمدوا نديموليهم ونلصقهم فوق السابلي. شوفوا ما شاء الله في الاخر كيفاش رايحين يجوكم. كما كنت قلت لكم من قبل، يعني هذوما القلوب رايحين يجوكم بزاف بنان، خاصة كي تقطعوهم. يعني هذيك ال feuilletine حطيتيها واحد القرمشه ما شاء الله. قطع لكم الحبة تشوفوها كيفاش جات من الداخل. وكنت عملت هادو من القلوب يعني كتزيين ثاني، يعني اي طابع يكون عندكم تقدروا تشكلوه به. شوفوا ما شاء الله كيفاش جا من الداخل. كما قلت لكم حطيت لكم هذيك القرمشه. لحقنا لاخر الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم طريقتي في التقديم، ونقول لكم سلام وتهلاو في رواحكم.